السلام عليكم خوتي خواتاتي، كنتمنى من عند الله كلشي يكون بخير وعلى خير. رمضان مبارك سعيد، دخل عليكم الصحة والسلامة. اليوم جيت نشارك معكم الحريره بطريقتي. شنو درت هاد النهار بالفطور؟ جبت البصله عندي خضاريه قطعتها حيت دغيا كتذوب، شوية د الحمص رقدتهم البارح هو والعدس، فزكتهم، وجوج مطيشات درتهم باش نطحنهم، والربيع درت الربيع ومعدنوس والكرافس عندي مطحونين، وجدتهم البارح بالليل باش غدا نلقى كلشي موجود. تتشوف هاد البصله الخضاريه راه كتذوب، ما كتبقى كاع باينة واش كاينه ولا ما كايناش. صافي درت لي بزار وسكينجبير والملحه ديالتي، ودرت معلقه ديال السمن صغيرة، ودرت قزبر حبوب عندي مطحون خلاص وليت كندخلو معايا للطياب. صافي ودرت الماء الكافي اللي عيطيب لي، درت شوية ديال الزيت، ما كيصلحش ما كتحتاجش الزيت الحريره، درت واحد قولي ربع كاس نص شي 4 المعالق ديال الزيت هكاك. صافي ما كتحتاجش هي الزيت بزاف. ودرت طريفات ديال الدجاج عندي د la dinde، ولكم الاختيار اللي بغى، اللي كاين اللي متوفر عندكم في الدار. بعد خطرات انا ما كندير والو فيها. صافي تشديت عليها وخليتها يطيب ليا الحمص. صافي ملي طابت ليا جبت هنا الطحين خلطته مع شوية د الماء، جبت واحد 4 المعالق هكاك خلطتهم ودرتهم في الحريره ديالتي. على ما ولات كتغلي ليا زدت ليهم الشعرية واحد كمية واحد 3 المعالق كبار هكاك. صافي وبديت كنخلط حتى طابت ليا. ملي طابت ليا صافي طفيت عليها، ما كتحسوا بالشعريه طابت لكم. صافي الحريره ديالكم واجدة، ها هي دي بعد ما وجدات ليا. صراحة جات هائلة، جات رائعة. وخلاص الواحد كيدير الملحة ديالته، حنا تبارك الله كنديروا حدو قدو، كلشي كيجي هو هذاك في المذاق، في الملحة، في الابزار، في السكينجبير، كيجي هو هذاك. المهم اخوتي جبت هنا درت واحد السيجار ديال بريوات، سيجار جاو رائعين حتى هما، ما نقولكمش كده. جبت الدجاج ديالي قليته مزيان، غير الصدر خديت الصدر ديال الدجاج وقليته مزيان غير بالابزار وشوية ديال الثومه وزويته، وخليته تقلب حتى دخل والمليحه على ما دخلات فيه ديك الشرموله. وعاد جبت البصله ديالي قطعتها هو المكور لي chou، كل واحد شنو كيقول له. ها هو دا درت البصله تنزلت ليا شوية، وجبت les choux ديالي غسلته مزيان وقطعته مربعات وغنديروه مع البصله. جبت الشعرية الصينية حتى هي رقدتها في الماء طيب. هذه الباكيه ديالتها زوينة دغيا ما كتكونش قاصحة بحال الاخرى. هذه غير كنديرها في الماء دغيا كنزولها. وجبت الكاس عوض تقطعيهم بالمقص قطعيهم بالكاس، كتقطع لك دغيا وما كتبقى لك حتى حاجة وحده طويلة وحده قصيرة، كتجي هي هذيك. هادشي اللي كاين حطيتهم جانب. ها هو المكور ديالي البصله هنايا تنزلات، كنت زولت الدجاج قطعته طريفات، ودرت شوية الحامض المصير ها هو كاين هنايا، درت شوية ديال الابزار، شوية ديال الخرقوم، شوية ديال السكينجبير والحبوب قزبور حبوب. صافي ومليحه درت غير مليحة قياس لان الحامض عندي مصير تيكون مالح، درتو الواحد يدير شوية وصافي، ومع الزيتون مع الهريسه الواحد يدير غير كمية شوية ديال الملحة وصافي. هادشي اللي كاين. طيبتهم خليتهم حتى بردوا، وزدت مي طفيت على البوطه تشحر ليا كلشي، وزدت الدجاج وزدت الشعرية الصينية، خليت كلشي تشحر ليا. وزدت مي طفيت البوطه زدت الربيع، زدت ليه واحد الكمية هائلة ديال القزبور ديال المعدنوس وشوية ديال الزيتون عندي. صافي خليتهم هذاك وخلطتهم، ما درت ليه لا فرماج لا والو، هكاك جاو واحد البريوات جاو رائعين. ينزل واحد كياخذ غير اقتراح وصافي تبارك الله كل واحد عنده خير في دارو. مجرد انا كنعطي اقتراح، نقدر شي واحد يكون دايز وتعجبو الوصفات ديالي بغى يديرهم مني، انا كيعجبوني وصفات قدرت كنديرهم، بعد خطرات كندير اللي كان نعرف انا فقط. هادشي اللي كاين. جبت البرقه ديالتي كنت درت عليها طال في الليل، والصباح خرجت جبتهم انا صغيرة باش تجيني هكا في السيكر، كتجي زوينة ما كتجيش فيها الورقة بزاف، كتجي حدها قدها. هذاك الشيء بقيت كنلويها حتى لويتهم كلهم، ودرتها في القلايه الكهربائية صراحة عملية. وشي درتو في الفران، درت هكا وكا، ولكن اللي في القلايه هوائية زوينة بصراحة. هادشي اللي كاين. خليتهم يطيبوا. جبت انا ندير العصير ديالي، جبت 3 د البرتقالات خيزو، جبت 3 ديال الخيزويات سلقتهم نص سلقه، وجبت الحامضه قطعتها حتى هي شريحة، كنقطعهم تنشوف فيهم واش فيهم شي عظم حيت يمرلوا لك العصير ديالك. صافي ما لقيتش فيهم، زولت هذيك البيضة ديك القشرة البيضاء وكلشي نقيتهم مزيان. صافي جبت الكاس العصير ديالي، درت الليمون، درت خيزو، درت الحامض، صافي وطحنته مع شوية ديال الماء. ها بناتي هنايا ولدي قال لي تيتلف الصيام، ايوا صافي قلت له يلا اجي عصر ليا انت العصير. صافي هادشي اللي كاين، درت له خليته طحنته، mais طحنته زدت لي صافي هنا طحنته، جبتو صفيتو من داك الجلد ديال البرتقال وديال الحامض، وهنا صفيتو شوية، وهداك الشيء اللي بقى ليا في الاخر عاودت طحنته مع كاس ديال الياغورت، اما ديال الخوخ واما ديال ال mangue، لكم الاختيار، كيجيو زوينين بصراحة بجوج بيهم. صافي ودير 3 معالق ديال السنيده، جا شوية ناقص، تديروا القياس اللي بغيتو في السنيده. هادشي اللي كاين، واحد التغيير كل مرة وشنو. صافي وعطاني تقريبا شي 2 يترو، هاد الكمية هادي عطاتني 2 يترو د العصير، جا خاطر، جا رائع، زعما ماشي الماء والزغارت، راه تبارك الله فيه غير هذاك دانون زدناه كيبنن وصافي. ولا ما بغيتوش تزيدو دانون زيدوا واحد البنانه باش يكتف لكم دانون العصير. صافي هادشي اللي كاين، وخليته الجنب ديالي، ما درتوش في الثلاجة، الحال بارد، شحال ديري في الثلاجة ومازال البرد الحمد لله على هاد رمضان هذا والله الا الصراحة. المهم انا دورت على الوراق ديال الفيلو ما لقيتوش، وبغيت ندير هاد المعسلات كانت شهوتي فيهم نديرهم، بقات ليا شوية د الورقة من السيجار اللي درت، قلت ما نخليهمش هكاك الورقة تضيع، عندي شوية د الكاوكاو عندي طاحنة موجده، كنت بغيت غير الورق ديال الفيلو باش نصاوب بيه داك المعسلات ما لقيتهمش. المهم نبقى نمشي ليهم تلقاهم، وبغيت هاد القنينطات اللي كيجيو هكا زوينين عامرين بالكاوكاو وكيجيو معسلين، بغيتهم، قلت لا صافي mais بقات لي الورقة انا غنديرهم. صافي جبت الورقة ديالتي مدهونه مساليه زعما مزيته، ما عنديش نزيد لها الزيت، وجبت كفينه حتى حفنة هكا هاد الكاوكاو، ودرت فيه غير القرفه ودرت فيها ال vanille، صافي ما درتش كاع السكر فيها لداخل نهائيا، خليتها هكاك حيت لما كتتعسل كتولي كلها سكر، فين غتزيدي السكر. صافي هادشي اللي كاين. بقيت مع الورقة ديالي كندهن الجوانب ديك شوية ديال الدقيق اللي كنت درتو في البريوات المالحين. صافي هنايا كنت طيبتهم في الفران، درت لهم الزبدة من الفوق، درت الزبدة واحد الكمية باش يجوني النيت مقرمشين وزوينين. صافي mais خرجتهم من الفران، ها نتوما كتشوفوا هكا، وجبتهم قطعتهم، ما خليتهمش هكاك طوال، قطعتهم على 3 كما باين لكم في الصورة. المهم ما نبقاوش بالمعسلات نديرو، ما درتش شباكيه. المهم الواحد هادو ساهلين دغيا ديريهم دغيا، غير خصني نلقى الورقة ديال الفيلو. هادشي اللي كاين، ودرتهم والفران كان مازال عندي سخون، درتهم في الفران حتى برد ليا الفران، جاتني مع الفطور هو هذاك. وجدت هادشي شوية بكري، انا كيعجبني نوجد فطوري هكا. المهم 4 3 كندخل نوجد كلشي باش صافي، والاخرين كنخلي كل حاجة كنوجدها بشوية بشوية. صافي خصكم تسمعوا تقرميشه كي دايرين، صراحة جات جاو رائعين، ما كنتش دايرهم في بالي اصلا، غندير كلشي كاين عندي في الدار، قلت علاش ما نديرهمش. الورقة بقات ليا حتى هي معسله زوينة صراحة، وشي حاجة كتصوبها بيدك كتجي احسن واحلى. هادشي اللي كاين خوتي، نتمنى مع الله هذا الفيديو يعجبكم، جاكم خفيف ظريف على قلوبكم. انا شاركت معكم هادشي اللي درت نهار الاول في رمضان، انا ماشي دائما كنشارك، مرة ما كتسمح لي الفرصة راه كنشارك. شفت تبارك الله واحد التقرميشه ما نقولكمش كي داير، جاو غزالين، جاو معلكين، مع خليتهم في الفران وهو سخون وطفيت عليه، جاو معلكين غزالين وشاربين العسل بزاف. هنايا داك العصير اللي درت، الحريره ديالتي، السيجار ديالي، الطاجين ما شاركتوش معكم، درتو غير بالزبيب ماشي شي حاجة وصافي. ومع التباقي الاخرين مازال البيض والتمر ثم مرات.